انت واقفة كده ليه؟ مفيش. طب ولما هو مفيش يعني واقفة كده ليه؟ مفيش. ايه اللي جابك تاني؟ انت مش عارف لا ما اعرفش. ولا احضر. هي البت دي اتجننت ولا ايه؟ خدي يا بت، هاتي من الاخر وقولي انت عايزه ايه، بدل ما انت داخله خارجه عماله تقولي مفيش مفيش مفيش. جبتني على تمولت ليه؟ طب خدي يا حنين اقول لك. نعم يا بابا. امك اللي قالت لك على موضوع الحلاوه ده يا حنين؟ طب وكده؟ امي اللي قالت. كده الرؤيه بانت. ويا ترى بقى عايزين كام؟ عايزة 500 بس يا بابا. بس 500 جنيه يا بنتي، ده انا عليا اقساط من 2008 لسه ما دفعتهاش لغايه الوقت. واقفه ليه تاني؟ في حاجة كمان يا بابا، عايزة اخلص تمولت. يا سلام، عايزه عروسه المولد وعايزه حلاوه المولد. هو في بعد حلاوتك يا حنين؟ من عينيا الاتنين. امسكوا لي البت دي وهاتوا منها ال5 جنيه بسرعه قبل ما تصرفها.